حطي صورة جوزك في الفرن واكد لك ان هو هيحبك قوي، وكمان هتكبري في عينيه وتحلوي في عينيه اكتر واكتر. فيديو النهارده فيه افكار حلوة جدا هتعجبكم، يا ريت تقولوا لي بتتابعوني منين. نبدأ الفيديو. الفكرة الأولى يا جماعة، لو عندك برطمان الصلصة دايما بيعمل عفونة من فوق وبترميه، فانت تحطي في الغطا ورق فويل زي ما انت شايفة كده، هيحافظ على الصلصة وهتقعد أكبر فترة ممكنة معانا ومش هترميه أبدا. الفكرة التانية، وهي لو انت عندك ازازه زي دي، او يا ريت تشتريها كمان من محلات الادوات المنزليه، هي رخيصه، هي للكاتشب والمايونيز، ولكن انا استخدمتها في ان انا فضيت فيها العسل الابيض عشان احميه من النمل، وكمان التلزيق اللي بيبقى حوالين البرطمان ده بيبقى حاجه صعبه جدا جدا، فانا استخدمت الازازه دي حلوه جدا. الفكره الثالثه هي البرطمان دوت طبعا بتاع العسل، بعد ما فضيته زي ما انتم شايفين كده في شويه في الاخر ما بعرفش اوصل لهم، فهبتدي ان انا احط ليهم ميه سخنه من الكاتل زي ما انتم شايفين، وهقلب كويس قوي، واحط كمان على الخليط دوت نص ليمونه، وهقول لكم هو مفيد في ايه. طبعا يا جماعه الخليط ده مفيد جدا في نزلات البرد اللي بتيجي لاطفالك في الشتاء، ممكن تشربيه على الريق، ممكن كمان يبقى حلو قوي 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 للكحه، وممكن تستخدميه كماسك تحطيه على ايدك او على وشك، حلو قوي قوي قوي. احنا بنستفيد بكل حاجة لان العسل كمان غالي جدا، وكل حاجة دلوقتي يا جماعة غليت، فلازم نستفيد بكل نقطة في برطمان العسل، لان طبعا احنا عارفين فايدة العسل، النحل وفوائده لا تعد ولا تحصى. الفكرة الثالثة وهي او الفكرة الرابعة عندي، هي ان لو انت عندك كمامة، طبعا الحمد لله ازمة كورونا عدت على خير، لو انت عندك كمامة زي ما انت شايفة كده هتعطري بيها مطبخك، وكل اللي هيخش هينبهر من ريحة المطبخ. هتجيبي زيت عطري موجود عند اي محل تركيب العطور، هو رخيص مش غالي، وهتملي الكمامة بيها كده زي ما انت شايفة. هنحط في كل ركن من اركان الكمامة، وفي كل حتة من الكمامة هتحطي زيت زي ما انت شايفين من الزيت العطري. خلاص تمام كده، وهنشوف هنعمل ايه دلوقتي. الكمامة دي مش شرط كمامة زي دي، ممكن كمامة اي نوع واي شكل. خلاص هنحطها، هنلزقها على التلاجة من الجنب في مدخل المطبخ، كل اللي هيخش المطبخ هينبهر من الريحة اللي موجودة وتستمر لفترة طويلة. الفكرة الخامسة يا جماعة، وهي ان انت هتعملي اي صورة هتحوليها، سواء صورة جوزك، صورة ابنك، اي صورة، صورة والدتك، صورة والدك، ابن اي حد، الصورة هتحولوها لبورتفيه جميل قوي زي ما انتم شايفين. دي ورقة كوتشينة، هي نفس خامة الصورة بالظبط، انا استخدمتها عشان انا مش حابة صورة زوجي او صورة اولادي او صورتي يبانوا في القناة، فانا استخدمت صورة الكوتشينة دي او ورقة الكوتشينة دي عشان هي نفس خامة الصورة العادية. اول حاجة انا قطعت الشمع اللي هو بيتحط في مسدس الشمع زي ما انتم شايفين، وجبت الصورة وحطيتها على طبق ألمونيوم زي ما انتم شايفين كده، وابتديت ان انا اوزع القطع بتاعة الشمع على الصورة في كل جهة. خلاص، وهحاول ان انا اغطي الشمع على الصورة بالكامل، عشان الطبق ده انا هدخله جوه الفرن. هتشوفوا الفكرة هتعجبكم جدا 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 يا جماعة، وبجد بجد بتبقى هدية حلوة قوي وبتفرح اي حد. لو اديتيها هدية لجوزك، عملتي صورته وحطيتيها، هتعجبك قوي. بعد ما طلعت من الفرن احنا هنستنى طبعا لما تبرد تماما خالص. لما تبرد ادي الشمع اهو زي ما انتم شايفين ساح على الصورة. خلاص، وهنبتدي ان احنا نساوي الصورة، ممكن نسويها كمان قبل ما ندخلها الفرن يكون احسن، يعني قبل ما تدخلي الصورة وتحطي عليها الشمع ممكن تسويها. انا عجبتني صورة الدولار اللي ورا الكوتشينة دي، بما ان يعني الدولار غيري وبقى قيمته عالية قوي، فيبقى صورته حلوة برضو. هنخرم بقى بالمقص من فوق كده، وهنحط اي كده يعني حلقة للميدالية عشان ابين لكم الصورة. وكمان انا عملت واحدة تانية